سنوات في المدرسة والحمد لله. هذه ثمانية العلم، الحمد لله. أنا حافظ القرآن وعالم وعارف العربية حق المعرفة الحمد لله. فكذلك أنا أريد أن أسافر إلى بلاد العرب للشغل للخدمة في المسجد أو للإمامة وهناك مثل هذا. والله هل يمكن هذا أم لا؟ اسمح لي، هنا في السعودية ما يمكن تعرف. أما إذا رحت دبي بحرين هناك يوجد لي. وكيف القطر؟ القطر برضه ممتاز، تقدر تروح. أما في السعودية صراحة ما يقبلوا الأجانب دحين في المسجد. حتى المؤذن يقول لك لازم يكون سعودي. الإمام يكون سعودي. من أول كان مسموح. القرآن، حفظاء القرآن الذي حافظ القرآن ويدرس للأطفال ممنوع دحين. ولا يوجد مكان للنائب الإمام، نائب الإمام وللخادم. أنا عندي عيال خالتي، عيال خالي، عيال أخويا في إمارات ما شاء الله، من جهة الأوقاف، وزارة الأوقاف في الإمارات. في الإمارات يأخذ 5000 ما شاء الله في الشهر. والسكن شغله في المسجد، مسجد إمام المسجد، خطيب المسجد، مؤذن المسجد، يأخذ 5000 درهم ما شاء الله في الشهر. وإن اتصلت أنا أتصل به وأكلمه هذا يعني لازم تأخذ تأشيرة من هنا زيارة إلى إمارات. نعم. ثم أنت تبحث عن العمل. ممكن هم يودوك جهة وزارة الحج ولا وزارة الأوقاف. نعم. تروح لوزارة الأوقاف وهم يختبروك. نعم. ويسألوا عنك بعض الأسئلة في الدين، في الإسلام، في الشريعة، في حديث. إذا أنت حافظ هذه كلها إن شاء الله يأخذوا يودوك مسجد ويعطوك سكن ويعطوك كل شيء ما شاء الله. هناك أفضل من بيني وبينك أفضل من السعودية. يعني خاصة يعني الإمارات أفضل من السعودية. أفضل من جهة الرواتب. نعم. من جهة المادة، من الرواتب يعطوك 5000 ريال. أنا عندي أخوي هذا أصغر مني، هذا كان يأخذ 5000 ريال ما شاء الله في المسجد. عندي عيال خالي. هذا أبو عبد الله؟ لا، أبو عبد الله معايا، لا ثاني عبد الحفيظ. ما شغلك هناك؟ هو كان إمام هناك بس الآن هنا خلاص رجع نهائي. لماذا؟ بس يوجد بعض المشاكل. طيب. ولكن كيف يعني يمكن لي أن أجد مثل هذا الشغل هناك في الإمارات وفي القطر؟ لكل مجتهد نصيب. ولكن أجتهد منذ 3 سنوات ولكن لا أجد ما جاء إرادة من الله. نعم. من جاء من الله كن فيكون. نعم إن شاء الله. وكذلك عندما ترجع فتدعو لي خاصة باسمي حتى الله سبحانه وتعالى يعطيني مثل هذا الشغل. لا إن شاء الله. نعم إن شاء الله. المسلم أخو المسلم. نعم. تدعي لي وأدعي لك. نعم إن شاء الله. إذا في علم الغيب تدعي، إذا في علم الغيب أنا أدعي لك ويوجد لدي ملائكة ولك مثله فإحنا. وكما يقول النبي صلى الله عليه وسلم فتقبل الدعاء لأخيك بزهر الغيب وكما قال عليه السلام. فإنما أدعو لكل واحد. هذا إمام ما شاء الله قال. نعم ما شاء الله في دبي ما شاء الله. هذا حافظ قرآن. ولكن ينبغي أن نكلمه. حياكم الله. السلام عليكم، كيف الحال؟ بخير ما شاء الله. الحمد لله. مكثت هنا في دبي إمارات. الحمد لله. شغلك أنا إمامة في المسجد. ولكن كذلك أنا أريد أن أجد مثل هذا الشغل الإمام في المسجد. فكيف يمكن لي هذا؟ كيف الجهد؟ نعم هذا الجهد. من 3 سنين نحاول الجهد. أنا منذ 3 سنوات. كل شيء بإرادة الله. هنا في باكستان ولكن لا أجد الطريق إلى هذا. الحمد لله حافظ القرآن وكذلك درست 8 سنوات في المدرسة الدينية كاملة. الحمد لله. نعم تخرج. نعم فاضل مدرسة حسنين. لعلك سمعت اسم الشيخ تاريخ جميل أستاذي مباشرة. نعم درست في مدرسة. نعم أنا تلميذه الحمد لله. نعم جنيد جمشيد. نعم فهذا أخبرني نخينا. نعم كذلك. فكيف يمكن لي يعني أن أجد مثل هذا الشغل خارج البلاد في الإمارات وفي القطر وفي إلى إجراءات يعني شديدة. قبل كانت الأمور سهلة. نعم كذلك أخبرني أحد مثل هذا. الآن الأمور تعقدت كثيرا وأصبحت من صعب المكان. نعم. وضعوا من الشروط من الشهادة يعني. نعم. يعني يمكنك أنت تروح زيارة، تأخذ تأشيرة زيارة. نعم. ثم بعد ذلك تبحث عن العمل الإمارات. الإمارات. كيف يعني قبل كان
كان الذي يتقدم للأوقاف نعم عادي يتقدم بتأشيرة الزيارة. نعم. الآن لا بد أن يتقدم وهو عنده إقامة. نعم. قبل كانت الزيارة الآن إقامة لابد إقامة. فلا تذهب زيارة، اذهب إقامة، لكن إقامة مفتوحة يعني. يمكن بعد إذنك يمكن تروح لزيارة وتتقابل معاهم. أي البلد كان إمامة في المسجد، ولكن أنا كذلك أنا أريد أن أجد مثل هذا الشغل يعني إمام في المسجد، فكيف يمكن لي هذا؟ كيف الجهد؟ نعم هذا الجهد كيف؟ 3 سنين نحاول الجهد. أنا منذ 3 سنوات. كل شيء بإرادة الله. هنا في باكستان، ولكن لا أجد الطريق إلى هذا. الحمد لله حافظ القرآن، وكذلك درست 8 سنوات في المدرسة الدينية كاملة. الحمد لله نعم تخرج. نعم فاضل مدرسة حسنين، لعلك سمعت اسم الشيخ تاريخ جميل أستاذي مباشرة. نعم درست في مدرسة نعم أنا تلميذ الحمد لله. نعم جنيد جمشيد. نعم فهذا أخبرني نسعينا. نعم كذلك يعني. فكيف يمكن لي يعني أن أجد مثل هذا الشغل خارج البلاد، في الإمارات أو في قطر أو في إلى إجراءات يعني شديدة. قبل كانت الأمور سهلة. نعم كذلك أخبرني أحد مثل هذا. الآن الأمور تعقدت كثيرا وأصبحت من صعب المكان. نعم وضعوا من الشروط يعني الله يعني. يمكنك أنت تروح زيارة، تأخذ تأشيرة زيارة، ثم بعد ذلك تبحث عن العمل الإمارات. الإمارات. كيف يعني؟ قبل كان الذي يتقدم للأوقاف نعم عادي يتقدم بتأشيرة الزيارة. نعم. الآن لا بد أن يتقدم وهو عنده إقامة. نعم. قبل كانت الزيارة الآن إقامة لابد إقامة. فلا تذهب زيارة، اذهب إقامة، لكن إقامة مفتوحة يعني. يمكن بعد إذنك يمكن تروح لزيارة وتتقابل معاهم. أي البلد